السلام عليكم محبين الزراعة. طبعا رايحين رحله. شنو الرحلة؟ طبعا حمود ذاك شفت يعني بالدوام قال لي اكو عش مال بلابيل. والله لا طلع شنو عش بلابيل؟ عش والله خل نشوفه بدي السدرة، راح اخليكم وشوفوا. والله عرفت انا متاكد 100% هو بلبول هذا الروسي، يعني مو البلبول العراقي، بلبول روسي. لا اعتقد عراقي. هسه نروح نشوف وين؟ وين؟ يلا خلينا نوقف كاميرا حتى نعبر هذا النهر. طبعا وصلنا اللي يقول والله بهم بلابل، خلينا نشوف وين. طبعا هاي السدر، خلينا نشوف والله. ها شطار والله، شطار ذا. خلينا نشوفه. هذا وين؟ خلينا نشوفه، نطلع بالتصوير. ما في. فكر شيء قد شيء. ايه اي مش طار والله. ايش؟ ايه هاي شنو هذا البيت؟ هذا طير، في مطيرات يا اخي. ها وين طاحت؟ والله بالله شوفوني تطوى من الساعة. لا تنشر المقطع، لا تنشر المقطع، لا تنشر المقطع يا تطوى. شوف حتى هذا اللي بلابيك ما لقيناهن، حتى بلابيك ما لقيناهن. هسه ان شاء الله ما نشرها، واذا ما نشرني انا اعلمك.